نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني البررة، أريد أن ألقي أمامكم قصة بئر زمزم، فاستمعوا كل الاستماع. أيها الحضور، إذا عطش إسماعيل مرة وأرادت أمه أن تسقيه ماء، ولكن أين الماء؟ ومكة ليس فيها بئر، ومكة ليس فيها نهر، وكانت هاجر تطلب الماء وتجري من الصفاء إلى المروة ومن المروة إلى الصفاء. ونصر الله هاجر ونصر إسماعيل، فخلق لهما ماء، وخرج الماء من الأرض وشرب إسماعيل وشربت هاجر، وبقي الماء فكان بئر زمزم. فبارك الله في زمزم، وهذه هي البئر التي يشرب منها الناس في الحج فيأتون بماء زمزم إلى بلدهم. أختتم بهذه الكلمات وأدعو الله جل وعلا أن يوفقنا بزيارة الحرمين الشريفين وبشربة ماء زمزم إلى بلدهم، آمين يا رب العالمين.